السلام عليكم، جيتكم بوصفة مملحات لرمضان ناجحة 100%. 2.5 كيسان فرينة، ملعقة سكر وملعقة خميرة الخبز، 3 مغارف زيت. نزيدو الحليب شوية بشوية حتى نلمو la pâte. نعجنو la pâte تاعنا 5 دقائق. في المقله تاعنا نديرو الزيت، نقلو البصل ونزيدو الدجاج، نقلي معاهم 2 سنينات ثوم. نديرو les épices، الملح، كركم، توابل الدجاج، فلفل كحل، فلفل احمر. نزيدو لها مغرفه كبيرة la moutarde. نزيدو زيتون اخضر اختياري. نديرو la Vache qui rit. بعد ما خلينا la pâte ت reposer قطعناها الى كريات. وزن كل كرية 62 غرام. نحلو la pâte تاعنا، نزيدو la farce ونزيدو الفرماج. La pâte ديالكم كيما حبيتو، انا نغلقها بهذا الشكل. 2 حبات بيض وشوية ملح. نديرو الخبزة تاعنا في البيض، بعد نديروها في la chapelure، نقلوها في الزيت. هاي ليك كيفاش جات، نحلها معاكم. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم. متنساوش ديروا like و abonner.